Donc l'accès ديالو يكون en lecture ou en écriture. يعني نقدر نزيد فيه des enregistrements, supprimer منه des enregistrements. وهو le propriétaire على الدومين. Donc serveur secondaire ou esclave ou slave en anglais, c'est un serveur اللي ما نقدرش نكتب فيه انا. دونك منين كيجيب لي زانفورماسيون ديالو كياخذهم من البريمير. ولاش كنكونفيغوريه جوست بور لا توليرانس اون بان او كا او طاح لي هاد البريمير اون بان دونك تيكون عندي اون كوبي في السكوندير. دونك لو سيرفور سكوندير سي ان سيرفور accessible seulement en lecture و لي دوني ديالو il provient de serveur primaire. دونك انا تتكون عندي لا نوسيون ديال transfert de d'ozone اللي كنا شفنا. Donc transfert d'ozone ما بين le serveur primaire et le serveur secondaire. Donc le serveur cache. Donc l'objectif de le serveur cache c'est quoi? C'est tout simplement la mise en cache des les requêtes. La mise en cache des les enregistrements DNS. Donc c'est par exemple donc, dans votre entreprise. Donc vous avez votre machine, la machine cliente c'est celle-là. وعندك هنا le serveur cache. وهنا bien sûr un serveur. Par exemple, ça c'est le client. Ça c'est notre serveur cache. Par exemple, www.google.com. Donc شنو تيوقع فاش هاد l'utilisateur هذا كيبغي يتكونيكتا لجوجل. دونك نورمالمون كتمشي اون روكيت دي ان اس كدوز على لو سيرفور كاش وكتمشي كيلكو بار ان سيرفور دي ان اس اللي كاين في الانترنت. دونك هنا ان سيرفور دي ان اس اللي كاين كيلكو بار في الانترنت. دونك لو سيرفور دي ان اس كيرجع. دونك نورمالمون كتكون اون دوموند تيقول له فوالا سي كوا لادريس اي بي ديال هاد www.google.com. لو سيرفور دي ان اس il va envoyer la réponse. دونك فاش كي انفويي لا ريبونس اول واحد كيشدها هو لو سيرفور كاش كيعاود يصيفطها للكليون ولو كليون il contacte le serveur. Donc فاش كتجي لا ريبونس للسيرفور لو سيرفور كاش كيس كيل في دونك كيقول فوالا كي انغوجيستري هاد لانفورماسيون باغ اكزومبل 23001 سي www.google.com. دونك كوم سا الا كانت عندي اون روكيت في المره الجايه الا كانت عندي اون روكيت لنفس لو سيت لا روكيت ما غاديش توصل حتى لو سيرفور دي ان اس اللي كاين في الانترنت. دونك لوكالمون كدار لا ريزوليوشن. سي كلار. دونك لو سيرفور كاش ما هو ما كيدير حتى حاجه. دونك لوبجيكتيف ديالو اي روكيت دات دو ريزوليوشن دات كيسجلها عنده. L'objectif c'est de gagner le temps, c'est gagner en termes de rapidité. Donc le serveur forwarding تقريبا بحالو بحال الكاش ولكن ما كيسجلش ليا لي زانفورماسيون. دونك عقلتوا على الفورورد. دونك نورمالمون في لا سوسيتي كيكون عندك لو كليون كيكون عندك ان سيرفور دي ان اس لوكال. دونك ان دي ان اس سيرفر وتيكون عندي فورواردر هو الغو ديريكتور. تيكون عندي لو فورواردر. دونك كيما قلنا الا كانت عندك اون روكيت انترن باغ اكزومبل هاد الدومين هو ntic.ma هو هذا هو لو ريسبونسابل سي لو سيرفور بريمير ديال ntic.ma. الا بغيتي دير لا ريزوليسيون ديال ntic.ma هذا هو اللي كيجاوب. دونك كتصيفط لا روكيت لهنا وكيجاوب. الا بغيتي دير لا ريزوليسيون ديال شي حاجه من غير الدومين ديالك يعني من غير ntic.ma دونك في هذا لو كا سي لو فورورد كتمشي لا روكيت للفوروردر وهو كيصيفطها لان دي ان اس extérieur.
دونك علاش باش ما نشارجيش هذا باش ما يبقاش هذا يدير ليا دو رول باش ما يبقاش يدير ليا لا ريزوليسيون ديال الانترن او ميم طون لا ريزوليسيون ديال الاكسترن دونك هذا كيتكلف بالانترن ولا كانت ان ريزوليسيون اكسترن يعني اور دومين كيصيفطها لو ريديريكتور كيصيفطها للانترن دونك حنا اللي كيهمنا من هذا الشيء كامل في هاد لي شابيتر ديال الدي ان اس هما هادو بجوج دونك تيهمني هذا serveur principal et serveur secondaire. Donc on a la définition de كل حاجة donc serveur primaire à autorité sur un ou plusieurs domaines etc. Donc c'est ce que شرحنا tout à l'heure. Donc on va pas perdre le temps là-dessus. Serveur secondaire c'est la même chose donc source officielle des informations concernant son domaine d'autorité qui en cas de panne de serveur primaire conserve une copie intégrale des informations de domaine d'autorité sur serveur primaire. Donc, le contenu dialogue qui j'ai une copie, un serveur primaire, sollicite régulièrement la mise à jour. Donc, ou le transfert de zones. D'accord. Donc, chaque mise à jour, il y a un enregistrement de le serveur primaire qui est un transfert de zone, la mise à jour du serveur secondaire. Donc, un ou plusieurs serveurs secondaires pour un domaine, il y a plusieurs serveurs secondaires. Donc, normalement, on a un seul serveur primaire, on peut dire plusieurs serveurs secondaires. Donc, les serveurs secondaires, la tolérance en panne. Donc, serveur cache qui donc il permet de stocker localement le nom de domaine vers l'adresse IP ou l'adresse IP vers le nom de domaine. وهاد les informations qui تسجلوا pour واحد la durée de vie limitée كتسمى TTL donc ما خصهمش يبقاو pour toujours عندهم واحد la durée de vie فاش كتسالي كيتمسحوا donc même chose le serveur forwarding elle oriente le client vers le serveur ayant autorité sur le nom de domaine sollicité donc le rôle d'ILO il permet de rediriger les clients, les requêtes des clients vers le serveur responsable de la zone recherchée. Bien, donc on commence l'installation de DNS. Donc le DNS Linux, le service, il s'appelle le bind. D'accord. Donc Berkeley Internet Name Domain. Donc DNS Linux qui est le bind. Donc في الباكيج اللي غادي نانستاليو غادي نحتاجو نانستاليو البايند والبايند ليبس والبايند يوتيلز دونك في الغالب هادو كيكونوا ديجا انستالي دونك كنحتاج نانستالي هذا دونك هنا قلت في الغالب حيت سا ديبون على حساب الانستالاسيون ديال سانتوس اللي درتي واش درتيها كومبليت واش درتيها سون انترفاس غرافيك واش درتيها كور ايتترا دونك هنا في الغالب تيكونوا هادو انستالين دونك خصك تانستالي هذا Donc, il y a deux façons pour installer Linux, pour installer le DNS ou le bind. Donc, soit l'interface graphique, ou là, pardon, je suis désolé. Donc, il existe deux façons pour installer le bind. Donc, soit via l'internet, ou là, avec package. Yani, là, quand l'internet, tu dois avoir le package RPM. Donc, l'internet, via l'internet, -y install bind. Donc, il se charge de tout. Donc, il y a le package qui est téléchargé ou qui est installé. Ou là, il y a le package l'ISO. Donc, il y a rpm-ivh bind.rbm. RPM est l'installation qui est dessus. Donc, il a besoin de vérifier où je m'installe ou pas m'installer. Donc, rpm-q bind ou là rpm-qa grep bind. Donc, même principe pour arrêter, démarrer, redémarrer. Donc, système ctl statut pour afficher l'état. Système ctl restart bind pour redémarrer. Stop pour arrêter et start pour démarrer. Donc, si tu veux afficher des informations sur le service DNS, donc tu fais rpm-qi, I pour information. Donc, il attaque des informations sur la version, les fichiers de configuration, etc. Donc, les fichiers de configuration, les غنخدمو بهم, les غنحتاجو هما هادو. Donc, fichier de configuration principal, هو هذا.
named.conf /var /named. هنا فين تنحطوا لي فيشي دو زون /var /named /data و /slave و /dynamic. دونك هادو غنهضروا عليهم من بعد. دونك اللي غنحتاجو في هاد لا سيونس هما هادو بجوج، هذا وهذا. دونك هنا فين غنديرو لا كونفيغوراسيون ديالنا، وهنا فين غنكريو لي فيشي دو زون. عقلتو على لي فيشي دو زون. لي فيشي دو زون هما اللي تيكونوا فيهم دوك لي زونغوجيسترومون ا و ان اس و بي تي ار و سي نيم ايتترا. دونك نورمالمون دوك لي فيشي خصهم يتكرياو هنا، فيشي دو زون دو ريشيرش ديريكت و دو ريشيرش انفيرسي. دونك خصنا نكريوهم في هاد لو شومان هذا. وهنا في لا كونفيغوراسيون جلوبال جينيرال. دونك هادو هما اللي كيهموني في هاد لو كور، هادو بجوج. هذا ما بيان. دونك في الكونفيغوراسيون ديال البايند دونك خصني ضروري سكون ابل لو ريزولفر. دونك فاش نبغي تكونفيغوري ان كليون باغ اكزومبل، في لو كليون ضروري كتعطيه l'adresse ديال لو سيرفور دي ان اس. دونك نورمالمون هنايا tu dois donner l'adresse du serveur DNS. علاش؟ باش الا كانت عندك اون دوموند دو ريزوليسيون كيمشي ديريكتومون لداك لو سيرفور لي كونفيغوريت. داكور. الوغ ماتنون كومون كيفاش غندير هاد لوبيراسيون في هنا في الويندوز، كيفاش غندير هاد لوبيراسيون في لينكس كليون لينكس. دونك اون دوا كونفيغوري لو ريزولفر. Donc, à des deux façons pour configurer le résolveur. Donc, pas obligatoire, toujours une configuration par défaut. Donc, هنا كاين واحد le service network manager هو اللي كيكونفيغوري par défaut. Sinon, tu dois le configurer manuellement. D'accord. عندي جوج طرق باش نكونفيغوري هذا الريزولفر. دونك فين ما بغيتي تخدم باللينكس خاصك تكونفيغوري الريزولفر. شنو هو الريزولفر؟ دونك الريزولفر كاين في /etc/resolve.conf. شنو كندير في هذا الفيشيي؟ كندير فيها جوج ديال الحوايج. كندير فيها النيم سيرفر، يعني واش شكون هي لادريس ديال لو سيرفور دي ان اس ديالنا، وكندير فيها السيرش وكنعطي الدومين ديالي. داكور. هذه هي الطريقه الاولى. دونك كتمشي ل /etc/resolve.conf وكتكتب فيها جوج سطور، النيم سيرفر وكتعطي لادريس ديال السيرفر دي ان اس، والسيرش كتعطي الدومين ديالك. هذه الطريقه الاولى. دونك الطريقه الثانيه هي ديك اللي كنا شفنا في لا كارت ريزو. فاش تكونفيغور لا كارت ريزو /etc/sysconfig/network/ifcfg/emp0s3. فاش تدخل الفيشي ديال لا كارت ريزو كتزيد دوك لي 3 كوموند اللي كنا هضرنا عليهم. بير دي ان اس يس، دي ان اس 1 كتعطي لادريس ديال السيرفور دي ان اس، والدومين كتعطي الدومين. جو بريفير لا دوزيام ميثود. صافي سي كلير هادي. دونك كيما درنا هنايا بالنسبه للويندوز، دونك باش تقدر دير لا ريزوليسيون دونك هذا خص ضروري تكون عاطيه لادريس ديال لو سيرفور دي ان اس. هادي خص ضروري تكون معطيه. هنا في الويندوز بالنسبه للينكس باش تعطي ديك لادريس كتعطيها في لو فيشي دو كونفيغوراسيون ديال لا كارت ريزو. الا ما بغيتيش ديرها في الفيشي دو كونفيغوراسيون ديال لا كارت ريزو خاصك ديرها في هذا لو فيشي /etc/resolve.com. دونك جو بونس كو سي كلير. و بيرسونيلمون جو بريفير تكريه هنا في لا كارت ريزو. دونك فاش تمشي تبغي تعطي لادريس اي بي والماسك والجيت واي دونك زيدات لي 3 لين في لا فان ديال الفيشي.
Bien, donc maintenant, غادي نشوفوا le fichier named.conf. La configuration, اللي غادي نديرو في le fichier named.conf. Donc, في le fichier عندي تندير فيها جوج ديال الحوايج، كندير فيها les options وكندير فيها les déclarations de zone. Les options و les déclarations de zone، جوج ديال الحوايج. في les options كاينين بزاف. Donc, allow query, allow recursion, black hole, etc. Donc, كاين plusieurs. دونك ما غاديش نهضر دابا عليهم كاملين. كل مره في كل شابيتر احتاجينا شي اوبسيون غادي نرجعوا لهنا ونهضروا عليه. داكوغ، اللي كيهموني في هذا لو شابيتر جوج ديال الحوايج: listen on و allow query. listen on و allow query. دونك listen on شنو المعنى ديالها؟ ها فين غادي نحتاجوها. دونك فاش غتدخل داك named.conf لو فيشي دو configuration named.conf كاين خصك تكونفيغوري فيه لي زوبسيون، تكونفيغوري فيه لا ديكلاراسيون ديال لي زون. في لي زوبسيون قلنا كاينين بزاف، غادي نحتاج هادي allow query وغادي نحتاج listen on. فين غنحتاجوهم؟ غنحتاجوهم هنا. دونك فاش غتدخل الفيشي غتلقى شي حاجه بحال هكا. دونك listen on هنا كتحدد البور ديال الدي ان اس باغ ديفو 53 او كدير هنايا لادريس ديال لو سيرفور دي ان اس، يعني sur quelle interface le serveur va écouter. Donc, il va écouter sur cette adresse et sur ce port. Donc, ça, c'est le premier paramètre. Donc, l'adresse IP dit le serveur, le port par défaut dit mettre les 53 ديال DNS. Ou allow query, il y a شكون هما les gens autorisés ou les adresses autorisées à faire la résolution. Par défaut, شنو تيكون عندك هنايا في allow query؟ Par défaut كتكون عندك هنا تتكون local host. شنو المعنى ديالها؟ يعني حتى واحد ما عنده الحق يدير لا ريزوليسيون الا لا ماشين الميم. يعني حتى تكون في لا ماشين عندك الحق دير ديك انس لوك اب باش دير لا ريزوليسيون. من شي ماشين اخرى تي بو با. دونك الو كويري لوبجيكتيف ديالها كتعطي شكون هما الناس اللي اوتوريزي باش يديروا لا ريزوليسيون. هنا تقدر تعطي اون ادريس اي بي، اون سول ادريس اي بي، تكتب لادريس 192.168.1.10. دونك كتوتوريزي لا ماشين 1.10 باش دير لا ريزوليسيون. تقدر تعطي بلاج، يعني ادريس ريزو، تعطي 192.168.1.0/24. دونك هنا البلاج كامل الي اوتوريزي. الا بغيتي اي واحد يقدر يدير لا ريزوليسيون كدير الو كويري وكدير هاد اني. دونك حنا بالنسبه لنا في لي زوطخ تي بي وفي لو كور ايتترا غنبقاو نخدمو توجور باني. دونك سا سي لو دوز اوبسيون اللي غنحتاجو aujourd'hui. Donc listen on port 53 ديال الدي ان اس ou l'adresse ou allow query كندير فيها ini pour autoriser tout le monde à. Vous voyez, donc allow query définit les hôtes autorisés à faire des requêtes sur le serveur. Donc غنخليو فيها ini pour autoriser tout le monde. Ou listen on spécifie l'interface réseau à utiliser. Bien, donc قلنا le fichier named.conf كنديرو فيه جوج ديال الحوايج. Les options هما هاد الجوج هادو، وكنديرو فيه حاجه اخرى. شنو هي la déclaration de zone. La déclaration de zone هما لي زون ديالي اللي باش غادي نخدم. بون لا ديكلاراسيون دو زون هي فيها دي زوبسيون. دونك allow query allow transfer file etc. دونك سي هادو ما غاديش نهضر عليهم دابا، غادي نهضر على داكشي اللي غادي نحتاج. دونك غادي نحتاج فايل وغنحتاج تيب، غنحتاج فايل وغنحتاج تيب. دونك هادو غنشوفهم في لي شابيتر الجايين في الدي ان اس. دونك فايل اشنو غيكون فيها؟ لو نون دو فيشي ايتترا. دونك غنشوفها في ليكزامبل. تيبقى لي التيب. دونك التيب عندي الحق ندير فيه 4 ديال النواع: فورورد، هينت، ماستر، سليف. هو التيب ديال السيرفر ديالك. شفنا توتالوغ كاين 4 ديال النواع ديال السيرفر دي ان اس. سوا بريمير هو ماستر، دونك بريمير هو ماستر، سكوندير هو سليف، و كاش هو هينت،
او فورورد هو فورورد. دونك على حساب هاد لي زون il s'agit de quel type على حساب اش من سيرفر دي ان اس بغيتي تكونفيغوري، واش بريمير ولا سكوندير ولا كاش ولا فورورد. دونك كيما قلنا هادو ما غاديش نخدمو بهم بوغ لو مومون. دونك غادي نحتاجو ماستر سليف. Voilà, donc le fichier de configuration. Donc toujours حنايا في named.conf. Donc named.conf فيها la partie الفوقانية كنكونفيغوري فيها les deux options. وفي la partie اللي لتحت كنزيد la déclaration ديال les zones. Donc غادي نكري une zone de recherche directe ntik.ma. Donc zone ntik.ma in. Type ديالها c'est master. يعني c'est une zone primaire. والفايل هنا كنعطي واحد السمية ديال الفيشي. بون هنا كنعطي واحد السميه ديال الفيشي. اشنو غيكون في هذا الفيشي هذا؟ غيكونوا فيه ديك لي زونغوجيسترومون اللي هضرنا عليه، اللي هضرنا عليهم و بي تي ار والان اس والسي نيم ايتترا. هو فين غادي نكري هذا الفيشي هذا؟ فين خصو يكون؟ دونك الا رجعنا للفوق، دونك الا رجعنا لهنا قلت لكم قبيله غنخدموا /etc/named.conf وغنخدموا بهذا الشومان هذا /var/named /var/named. وقلنا /var/named شنو تيكون فيه؟ تيكون فيه emplacement de fichier de zone. دونك انت الا جيتي في لا كونفيغوراسيون ديال دي ان اس ديالك ودرتي فايل درتي فيه نتيك بوان داير، خاصك تمشي تكري واحد الفيشي سميتو نتيك بوان داير فين؟ في هاد لو شومان هذا. داكور. دونك غتقول لي علاش ما عطيتيش الشومان هنايا كامل؟ علاش ما عطيتيش في هنا؟ علاش ما عطيتيش /var/named/ntik.dir؟ تقدر ديرها سا مارش وغادي تخدم لك سا مارش. دونك علاش ما درتهاش؟ باسكو في لي زوبسيون ديال named.com في الفوق عندي واحد ديريكتوري فيها /var/named. دونك كاع لي ريبيرطوار اللي كيبداو /var/named سي با لا بين باش تبقى تعاودها. الا بغيتي تعاودها مزيان صافي. دونك جو في ريزومي هادشي. دونك سيل فو بلي ردوا البال دابا. دونك دابا شنو قلنا في لو فيشيي /etc/named.conf كندير فيه لا كونفيغوراسيون اللي كندير فيه. عندي listen on port 53 وكنديرو فيه عاوتاني لادريس ديال السيرفر 192.168.1.1. ça c'est la première configuration. كتهبط شويه لتحت. دونك كاين هنا quelques configurations. كتهبط كتلقى allow query. allow query شنو كنديرو فيها؟ قلنا par défaut c'est ini. يعني tout le monde est autorisé à interroger le serveur. juste لتحت. دونك هادو هما لي زوبسيون. هادو هما لي زوبسيون ديال السيرفر. عندي عاوتاني في لابارتي التحتانيه déclaration ديال لي زون. دونك هنا سي لا déclaration ديال لي زون. في الديكلاراسيون دو زون شنو كنديرو فيها؟ كنديرو زون، كنديرو السميه ديال لا زون ديالنا باغ اكزومبل نتيك بوان ام ا ان
كنفتح لا كولاد اوفرونتي فيرمونت وقلنا كنحتاج ندير باردون دونك كنحتاج ندير جوج ديال لي زوبسيون. دونك لوبسيون الاولى هي فايل. اشنو قلنا تنديرو فيها شي سميه، عطي السميه اللي بغيتي، ماشي مشكل هادي. دونك عطي السميه اللي بغيتي، نتيك ولا فايل 1 ولا اللي بغيتي. عاد تنديرو ديك داير باش تنعرفوا ان فيشي دو ريشيرش ديريكت. ديك داير سي ديريكت. بون هنا ماشي مشكل، عطي السميه اللي بغيتي. جوست ابري كنلقى لو تيب. اش من تيب هاد لو سيرفر؟ واش ماستر، واش سليف، واش هينت، واش فورورد؟ دونك قلنا غنبداو بماستر. صراحه البوان فيردي فوالا، وتنكملو تنسدو لا كولون صافي. دونك سالينا هادشي اللي كاين في سلاش او تي سي سلاش نيمد بوان كونف. ساليناه. ليطاب سويفونت شنو غادي ندير؟ غادي نمشي لداك لو شومان سلاش فار سلاش نيمد. اشنو غادي ندير فيه؟ جو دوا كريي ان فيشيي كي سابيل نتيك بوان داير. منين نجدد نتيك بوان داير؟ هي هاد الفيشي اللي حطيت هنايا هذا. دونك هي هادي ديك السميه اللي عطيتي هنايا هي الفيشي اللي خصك تكريي في هاد الشومان هذا. وشنو غيكون في وسط هاد الفيشي؟ هاد الفيشي شنو غيكون فيه؟ غادي يكونوا فيه دوك لي زونغوجيسترومون دو تيب ا، دو تيب ان اس، بي تي ار اتسيتيرا. دونك حنا غنشوفوا دابا هاد الفيشي شنو غيكون فيه. دونك دابا هي هادي هي لورغانيزاسيون اللي كاينه. دونك سلاش او تي سي سلاش نيمد بوان كونف غتدخل ليها، غتكونفيغوري ليسن اون بوست الو كويري، غتكري فيها لا زون. داك الفيشي اللي عطيتي في الفايل غادي تمشي لهاد الشومان هذا وغتكري ان فيشي كي بورت لو ميم نون، نفس لو نون. داكور. دونك الا غلطتي في شي حرف هنايا ولا نسيتي شي حاجه دونك سافا با مارشي. دونك لو ميم فيشي وهذا غادي نعمروه. دونك حنا غنشوفوا دابا باش غادي نعمروه. دونك نيمد بوان سي ا. دونك هما لي الى عقلتو كنا هما لي زانديكاسيون غاسين اللي كنا شفنا في الويندوز سيرفر. هاد نيمد بوان سي ا سي ان فيشي اللي تيكونوا فيه لي 13 سيرفور دي ان اس برينسيبال اللي كاينين سور انترنت. دونك كيتسموا نيمد بوان سي ا ولا نيمد بوان روت. كتلقى فيه لي زادريس ديال لي سيرفور دي ان اس مونديال. 13 سيرفور دي ان اس او نيفو مونديال. دونك فاش كتانستالي دي ان اس نيمد راه كيعمر هاد الفيشي اوتوماتيكمون. دونك دابا غندوزو الفيشي دو زون. دونك الفيشي دو زون اللي هضرنا عليه هو داك نتيك بوان داير. فين تيكون لومبلاسمون ديالو؟ فوالا قلنا في سلاش فار سلاش نيمد سلاش نو. وهاد النو فين درناه في لوبسيون فايل اللي كاينه في نيمد بوان كونف. دونك جيسبر كو تكونوا فهمتوا هاد لا غولاسيون. دونك سلاش فار سلاش نيمد سلاش نو، هاد النو هذا هو اللي درنا في لوبسيون فايل اللي كاينه في نيمد بوان كونف. دونك في هاد الفيشي دو زون هذيك نتيك بوان داير فيها في الوسط ديالها فيها دي ديريكتيف وفيها دي زونغوجيسترومون دو ريسورس. فيها دي ديريكتيف اي دي زونغوجيسترومون دو ريسورس. باغ اكزومبل لي ديريكتيف اللي كاينين انكلود، كاين اوريجين، كاين تي تي ال. بون انكلود كديرها الا بغيتي تدخل شي فيشي، الا بغيتي تانسيري واحد الفيشي في وسط لو فيشي دو زون. دونك هادي ما كنستعملوهاش. بون هو في الحقيقه حتى وحده من هادو ما كتستعمل. دونك جو بو فيغ لا كونفيغوراسيون بلا ما نخدم بهادو، ولكن او موان تقدروا تعرفوا كل حاجه اللي كتصلح. دونك انكلود الا بغيتي تانسيري واحد الفيشي في وسط من لو فيشي دو زون. دولار اوريجين
elle attache le nom de domaine à tout enregistrement non qualifié ne se termine pas par point. Donc normalement slash origine, donc il est جيتي لهنا ودرتي دولار origine درتي فيها par exemple ntik.ma. شنو غادي يدير في الفيشي دو زوني الى لقى اي حاجه درتيها باغ اكزومبل اكس بي ودرتي ان ادريس لو تيب ا ودرتي لها 192 168 واحد واحد، اشنو كيدير هو اي حاجه ما كاملاش ببوان كيكملها بهذا الشيء اللي عطيتيه نتايا في الاوريجين. دونك هو شنو غادي يفهم من هنايا اكس بي ما كملتيهاش ببوان، دونك غادي يزيد عليها نتيك بوان ام. باغ كونطخ جيتي درتي لي باغ اكزومبل ويندوز 10 بوان تيك بوان ام ا بوان ان ا 192 168 واحد 10، دونك هنا كيفهم ان هذه اي سو تيرمين باغ بوان، دونك ما غيزيد عليها حتى حاجه. دونك دولار اوريجين داكشي اللي عطيتيه هنايا تيقلب في الفيشيي دو زون، الا لقى شي حاجه ما كاملاش ببوان تيكملها بداكشي اللي عطيتيه هنا. اي دايوغ دونك غادي تلاحظوا من بعد كو هاد البوان هادي الا نسيتيها، هاد البوان الا نسيتيها سافا كوزي بوكو دو بروبليم. هاد النقطه هادي اللي تنسات دونك ما غاديش يخدم لك شحال من حاجه ما غاديش تخدم لك. دونك دولار اوريجين لوبجيكتيف ديالها سي دو تيرميني tout enregistrement qui ne se termine pas par point par la portion de domaine donnée la directive $origine. Donc pour $TTL, c'est tout simplement pour la durée de validité des enregistrements. Donc la durée de vie de l'enregistrement. شحال داك l'enregistrement غيبقى كاين في le fichier de zone. Bon هادو c'est rarement فاش كنستعملوهم. Donc الحاجه الثانيه اللي كنلقاو في الفيشي دو زون هما لي زونغوجيسترومون. دونك لي زونغوجيسترومون ديجا كتعرفوهم، دونك الاس او ا دونك ستات اوف اوتوريتي، دونك تيكونوا فيه لي زانفورماسيون على السيرفور لوي ميم. لو ان اس تيكون فيها لادريس ديال لو سيرفور دي ان اس. الايميكس تيكون فيها الميل اكستشينجر ولا لو سيرفور دو ميساجري. الا سي بور دوني، دونك هو البارامتر اللي تيكونفيرتي ليا من نون الادريس. و 4A الا بغيتي تخدم بالاي بي في 6. دونك سي نيم سي كانونيكال نيم، الا بغيتي تعطي ان نون دو دومين ولا ان دوزيام نون دو دومين ان نون. باغ اكزومبل عندك xp.tik.ma بغيت تسمى شي حاجه اخرى windows.tik.ma، دونك نديرو سي نيم. Et le PTR c'est pour faire la résolution inversée. Donc PTR كتحول ليا من une adresse IP un nom de domaine. Voilà donc la structure du fichier de zone. Donc le fichier de zone شنو تيكونفوست من الداخل كتلقى arrobas in SOA، كتلقى السيرفر، كتلقى السميه ديال لا ماشين، كتلقى لي مايل ديال l'administrateur، وكتلقى quelques paramètres: numéro de série, le temps d'actualisation, le temps de nouvel essai, le temps d'expiration et le temps, le TTL minimum. Donc fichier 2 ans كتلقى la structure ديالها بحال هكا. دونك هنا تتلقى السميه ديال لا ماشين، لي مايل ديال l'administrateur، وكتلقى quelques paramètres. Bon, on va essayer d'expliquer les paramétrages. Donc, on commence par le numéro de série. Donc, il faut déjà le numéro de série. Donc, il a appelé tout le VTP, mais bien serveur ou le VTP serveur ou VTP client. Donc, il veut que 12 de mise à jour VTP. Donc, on te base sur le RN, revision number. دونك نفس القضيه هنايا عندنا النيميرو دو سيري. دونك الا كان عندي هذا
الا كان عندي هذا سي لو سيرفور ماستر ولا بريمير وهذا سليف ولا سكوندير. شنو قلنا هذا كتعمرو نتايا مانيويلمون، وهذا منين كيجيب لانفورماسيون ديالو كيجيبها من عند هذا اون اوتيليزون لو ترانسفير دو زون. ولكن امتى غادي يجيبها؟ باش غيعرف ان شي حاجه تبدلات هنا باش يجيبها هنايا. دونك يعرف بلو نيميرو دو سيري بالاس او ا. دونك الا كانت عندي هنايا الاس او ا باغ اكزومبل، كانت عندي باغ اكزومبل هنايا الاس او ا ولا داك النيميرو دو سيري، النيميرو دو سيري فيه واحد، وهذا فيه الاس او ا فيه باردون فيه الان اس فيه زيرو. دونك اوتوماتيكمون كيعرف هذا ان راه هذا كيعرف ان كاينه شي حاجه هنايا خصو يدير لها لا ميزاجو. سي كلار. دونك لو نيميرو دو سيري سي ان نومبر اللي كيتانكريمونطا، كيبقى يتزاد اشاك فوا دات اون موديفيكاسيون في لا زون. علاش؟ باش لو سليف ولا لو سكوندير يعرف انه راه كاينه اون موديفيكاسيون باش يطلب لا ميزاجو. تري بيان. لو طون داكtualisation. Le temps d'actualisation. Donc, comme son nom l'indique, le temps d'actualisation, il y a au bout de combien de temps le serveur slave, il va demander le NS ديال le master. Donc, le temps d'actualisation, شنو المعنى ديالو؟ Par exemple, au départ, le master fait le NS fait 1 والسليف فيه الان اس فيه 0. دونك غنبقى نتسنى واحد المده، عاد غادي نصيفط نقول له عطيني الان اس ديالك. دونك لو نورمالمون هنا جو دوموند لو ان اس، لو ماستر كيصيفط لي الان اس ديالو، كنقارن الان اس ديالي مع الان اس ديال الماستر. الا لقيت الان اس ديال الماستر كبيره هنا كندير ترانسفير دو زون، الا لقيتهم بحال بحال دونك ما كندير حتى حاجه. بون اون سوبوز كو الان اس هنا تبدلات شي حاجه، دونك كنتسنى داك لو طون داكtualisation، كنتسنى هاد تي ا. دونك غنسميوه تي ا على 3 heures باغ اكزومبل، 3 السوايع، فيه 3 السوايع. لو طون داكtualisation فيه 3 السوايع. دونك دابا عندي زيرو، كنتسنى 3 السوايع وكندوموندي هذا. دونك هذا كيصيفط لي الان اس ديالو، كيعاود يرجع لي لو ان اس ديالو. دونك il va me répondre avec son NS. تنقارن انا الان اس ديالو مع الان اس ديالي، دونك كنلقى ديفيرون، جو لونس لو ترانسفير دو زون. صافي. دونك كندير لا ميزاجور. صافي. دونك لو طون داكtualisation هي شحال خصني نبقى نتسنى باش نشوف واش كاينه اون موديفيكاسيون، شحال خاص لو سيرفور سكوندير يتسنى باش يكونتاكتي لو سيرفور برينسيبال باش يشوف واش كاينه شي ميزاجور. تري بيان. لو طون نوفيل اساي، دونك نسميوه تي ان او، طون نوفيل اساي. دونك الا درنا فيه ساعه، شنو المعنى ديالو؟ دونك شنو المعنى ديالو؟ دونك سوبوزون فات هاد لو طون داكtualisation، بقيت كنتسنى 3 السوايع، صيفط روكيت قلت له سيل فو بلي عطيني الان اس ديالك باش نشوف واش ندير ترانسفير دو زون ولا لا. ما جاوبنيش. امتى خصني نعاود نتصيفط عاوتاني نقول له عطيني؟ ما غاديش نبقى نتسنى 3 السوايع، حيت 3 السوايع الا جاوبني، فهمتوا؟ دونك الا جاوبني تنبقى نتسنى 3 السوايع. دونك الا جاوبني كندير لا ميزاجور ونتسنى 3 السوايع، نصيفط عاوتاني جاوبني كندير لا ميزاجور ونتسنى 3 السوايع. دابا الا فات 3 السوايع وما جاوبنيش، ما غاديش نبقى نتسنى 3 السوايع اخرى، كنتسنى هاد لو طون دو نوفيل اسي، كنتسنى ساعه. داكوغ. دونك سوبوزون هاد لو سيرفور هذا طاح اون بان، دونك لو سيرفور طاح اون بان، ما غاديش نبقى نتسنى انا 3 السوايع، دونك كندير ساعه. دونك فات الساعه الاولى ما جاوبنيش، كتفوت ساعه اخرى وكندير عاوتاني نوفيل اسي، ما جاوبنيش، كنتسنى ساعه واحده اخرى كندير نوفيل اسي. شحال ديال الوقت غادي نبقى نتسنى باش ندير
Donc, on a le temps d'expiration. Donc, le temps d'expiration, donc, on met par exemple TA ou le TE est égal à 5 heures, par exemple. Je veux dire le temps d'expiration 5 heures. يعني سنيت لو طون داكtualisation 3 السوايع ديالي صيفط طلبت لا ميز اجور ما جاوبني حتى واحد كنتسنى ساعه كنعاود نصيفط ما جاوبني حتى واحد ساعه كنعاود نصيفط ما جاوبني حتى واحد دونك كنصيفط 5 ديال لي روكيت يعني 5 السوايع كل ساعه كنصيفط دونك ما جاوبني حتى واحد كنعرف ان الماستر راه ما خدامش دونك سا سي لو طون ديكسبيراسيون يعني جو سي ان لو ماستر ما بقاش خدام دونك ا سو بوين لا لو سليف هو اللي كيولي سيرفور اوتوريتير على لا زون يعني كيولي هو اللي تيدير لا ريزوليسيون ديال لي روكيت دو سون زون و تي تي ال مينيموم هو شحال لا ديوري اللي كيبقاو لي زونغوجيسترومون في الكاش سي كلير Donc, TA, c'est le numéro de série. C'est un numéro qui s'incrémente automatiquement lorsqu'il y a une modification sur le serveur master. Le temps d'actualisation, c'est le temps que le serveur secondaire doit attendre avant de demander la mise à jour. Le temps de nouvel essai, s'il n'y a pas de réponse, mais le serveur master, j'attends le temps de nouvel essai. Donc, s'il n'y a pas de réponse du tout, mais le serveur master, donc un certain temps, le temps d'expiration, je déclare que le master n'est pas fonctionnel et le serveur secondaire prend la main. Voilà l'explication des lettres. Donc, numéro de série de fichier de zone utilisé pour la mise à jour de serveur secondaire. Temps d'actualisation, période d'actualisation, temps nouvel essai, temps d'attente de la réponse du serveur primaire à une demande de rafraîchissement du serveur secondaire avant de la relancer. Le temps d'expiration, c'est le temps maximum d'absence du serveur primaire avant que le serveur secondaire arrête de répondre en tant qu'autorité sur la zone. Ou TTL, c'est la durée de cache, la durée de vie de cache des informations des enregistrements. Voilà un exemple de configuration. Donc, imaginez arrobas in SOA, SMIA de la machine, termine toujours par point. Donc, كل شيء تكمل بpoint. Administrateur, ça c'est l'email de l'administrateur. Donc, normalement, خاصني point هنايا. Donc, serial, numéro de série c'est 0. Refresh le temps d'actualisation one day. يعني نهار. يعني من نهار كي يطلب الميز à jour. روتراي نوفيل اساي فيه 1 اور يعني كل ساعة إلا ما جاوبوش فات نهار وما جاوبوش دونك كل ساعة كيبدا يدوموندي دونك ما جاوبوش اكسباير 1 ويك يعني تيبقى يدوموندي كل ساعة إلا ما كان حتى حاجة سيمانة كيعرف أنه خاد لي فالور ماشي سون با ريال سون با لوجيك Donc maintenant, on peut configurer les enregistrements @inslinux.tic.ma. Donc on a déclaré le serveur NS, yani le serveur DNS. Juste après, on a déclaré le serveur MX. كنزيدو واحد la priorité. Il y a par exemple deux serveurs MX. كنزيدو هنا la priorité ديالهم. شكون هو البريوريتير؟ يعني شكون هو اللي غيجاوبني الأول، شكون هو اللي غيجاوبني الثاني. Ça, c'est le numéro de préférence. Donc, si on veut déclarer des enregistrements de type A, donc Linux 1 in A, quand tu as l'adresse, post 1 in A, quand tu as l'adresse. Bon, pour configurer des enregistrements de type CNAME, bon, pop in CNAME, quand tu as mail.ofppt.ma. Donc, on a un mail ma pop. Ce sont deux noms différents, la même machine. Donc, un exemple complet. Donc, on va voir un exemple de la configuration. Le fichier de zone inversée, vous le connaissez déjà.
pour faire la résolution inversée. Donc l'arborescence inversée كتكون dans ce sens, donc تيكون l'adresse IP مقلوبة. بون اش اللي غيتبدل هنايا في لو فيشي دو زون، وهادشي كامل غيبقى كيما هو، ما يتبدل حتى حاجه. اللي غيتبدل هو هذا. دونك في بلاصه ما غتبقى دير هنايا بحال غدير ws1.labo-linux.com ان وتعطي لادريس، هنا كتولي تعطي اخر حاجه من لادريس ان ptr وكتعطي لو نون دو دومين. دونك لي بور تيستي لا ريزوليسيون عندنا nslookup، عندنا dig، عندنا host وعندنا ping. دونك هادو ديجا شفناهم في لو بروميير شابيتر ديال هاد الموديول، dig مع host مع nslookup. دونك هنا si vous voulez plus de détails على les commandes nslookup مع dig، عندنا لا كوموند host et la commande ping. دونك هاد لي كوموند كاملين l'objectif ديالهم سي tester la résolution. Voilà, donc c'est tout concernant le chapitre, yani la théorie. Est-ce que vous avez des questions? كاينه شي حاجه ما مفهوماش في لو كور؟ دونك نشوفوا tout d'abord tout à l'heure. Oui. Monsieur, Oui. flottant ديال nouvelle essai. Oui. سدوش فيكم 5 ولا ها ما سمعتكش اسمعي. استاذ بغيت نقول لك في لو طون ديال نوفيل اسي اها مالو. واش كيبقى يتعاود فوا ولا كيبقى يتعاود حتى كتسالي داك لو ديلي ديال لو طون اكسبيراسيون؟ لا تا تيتسالي لو طون ديكسبيراسيون. دونك عندك في الاول لو طون داكتواليزاسيون، لو طون داكتواليزاسيون دونك هذاك باين. دونك وقت ما جاوبك كدير الميزاجور وكتسنى لو طون داكتواليزاسيون. امتى كندخل في لو طون ديال النوفيل اسي حتى ما يجاوبنيش. دونك الا ما جاوبنيش كنتسنى داك لو طون ديال نوفيل اسي وكنصيفط طون نوفيل اسي وكنصيفط طون نوفيل اسي وتنصيفط. ما جاوبنيش اون فوا تنوصل لداك لو طون ديكسبيراسيون كنحبس. صافي داكور مسيو. Donc on va voir la configuration maintenant. Donc اول حاجه غنكونفيغوريو لا كارت ريزو. دونك غنبداو بوت بروتو، غنديرو لا ستاتيك وغادي نديرو اي بي اد دي ار. دونك غنعطيو لادريس ديال السيرفر بريفيكس 24 اي دوك لي 3 كوموند اللي هضرنا عليهم ديال ريزولفر. دونك بير دي ان اس يس دي ان اس 1 ou bien domaine tic.ma ou DNS1 كتعطي لادريس ديال السيرفر. دونك هنا on a configuré le résolveur فين في لا كارت ريزو. نقدر نكونفيغوريه في ديك /etc/resolve mais انا جو بريفير لو configurer ici. on peut les configurer les deux ماشي مشكل، حيت اصلا فاش ترو ديماري لا كارت ريزو كيمشي هو يعمر اوتوماتيكمون داك /etc/resolve. دونك في الغالب كتلقاه عامر باغ ديفو. Donc on redémarre le service network. نتأكدوا من l'adresse أنها تخات. Donc 192.168.1.1 donc ça marche. Donc نتأكدوا أن SE Linux ما خدامش. on désactive
الفايروول دي سي اوبليغاتوار. الفايروول دي تا هو تيبلوكي لي روكيت ديال الدي ان اس. دونك نديزاكتيفيو الاس او لينكس، نديزاكتيفيو الفايروول دي et on commence l'installation. Donc السمية ديال لا ماشين سميتها سانتوس. voyez resolve.conf déjà عامر. من عمر هاد الشيء من الفيشيي دو configuration ديال لا كارت غير. voyez هنا تيقول لك generated by network manager. donc network manager c'est un service réseau هو اللي كيجينيري هاد لا configuration في resolve.conf. دونك نتاكدوا ان البايند كاين ولا ما كاينش. دونك كنديروا rpm-q bind ما كاينش دونك ني با انستالي. دونك كندخل لايزو package et on lance l'installation. دونك كاين plusieurs packages ديال البايند. دونك حنا غنانستاليو بايند 9. قلنا الليبس والutils دونك قلناش في الغالب تيكونوا ديجا انستالي. وهنا تيقول لي واحد بايثون PLY خاصك تانستالي قبل ما تانستالي بايند. دونك حتى هو كتانستاليه كاين حتى هو في الايزو tu lances l'installation ديالو. donc python ply voilà donc tu lances l'installation ديالو من بعد كتعاود تلونسي البايند. donc بالنسبه لو تيست donc vous voyez maintenant rpm-q bind donc le package elle est installé. donc l'autre manière pour tester l'installation c'est rpm-q grep bind. vous voyez que le bind utils مع البايند libs déjà installé. donc بلا ما نحتاج نانستاليهم ودابا تانستالي عندي البايند 9. donc دابا اول حاجه ندخلو نكونفيغوريو لو فيشيي /etc/named.conf. دونك شنو غنكونفيغوري في هاد الفيشيي؟ الفوق غنكونفيغوري جوج ديال الحوايج هادي وهادي. دونك listen on port 53 هنا غنعطي الادريس اي بي ديال لو سيرفر اللي هي 192.168.1.1 و allow query. دونك نورمالمون كاين سولمون لوكال هولد. دابا غنأوتوريزي كلشي دونك غندير اني. فوالا دونك هادو هما لي زوبسيون اللي احتاجينا. غادي نهبط لتحت ودابا خصني نكريي الفيشي دو زون. دونك غنكوبي هاد الفيشي هذا. دونك فويي فيه تايب وفيه فايل. دونك غنكوبي ونكولي ولا نكتب. دونك جيست بور مينيميزي لي زيرور دونك دير كوبي كولي وبدل. دونك زون غنكريي زون تيك بوان ام ا تيب ديالها سي ماستر والفايل سميها السميه اللي بغيتي. كما قلنا اللي خصك تحترم هو هاد السميه اللي عطاتها هنايا تمشي تكرييها في /var/named. دونك نونجستريو ديك نتيك بوان داير. vous voyez que كنا قلنا ديريكتوري /var/named. دونك غنمشي دابا ديريكتومون /var/named وخصني نكريي لو فيشي ديالي. بون الا عقلتو لو فيشي ما غاديش نبقى نكريي داك الفيشي دو ا زد. بون باسكو فيه بزاف ديال سميتو ما غاديش نبقى عاقل عليهم. يعني جو في با كريي تو سا. ما غاديش نكريي كاع هادشي مانيوالمون. دونك تيكون عندي سكون ابيل دي فيشي ديكزومبل. دونك هادشي ما غاديش نكرييه. دونك تيكون عندي ان فيشي ديكزومبل تيكون فيه اكزومبل هو named.empty تيكون فيه اكزومبل. دونك كتحتاج تبدل سولمون في هاد ليكزومبل.
دونك شنو غنديرو دابا؟ غنكوبي هاد الفيشيي فين؟ في نتيك بوان داير اللي بغينا نكرييو دابا. دونك سيل فو بلي اللي ما فهمش شي حاجه يوقفني. دونك هاد الفيشي هذا فيه لي زيكزامبل، فيه ليكزامبل ديال الكونفيغوراسيون فين غنكوبي في نتيك بوان داير. علاش نتيك بوان داير؟ حيت هو داك الفيشي اللي كونفيغورينا في named بوان كونف. دونك دابا غندخل نتيك بوان داير غنلقى فيه اون كونفيغوراسيون ستاندار. دونك دابا غنجي نبدل في هاد لا كونفيغوراسيون. دونك شنو قلنا تيكون هنا؟ قلنا تيكون اروباس ان اس او ا. هنا تيكون السميه ديال لا ماشين. دونك السميه ديال لا ماشين سي santos.tic.ma. هنا خصنا واحد البوان. و لي مايل ديال لوتيليزاتور سي root.tic.ma. و كنزيد نعمر هادشي. دونك غنكريي واحد 2 ولا 3 زونغوجيسترومون. دونك الان اس ديالي شكون هو لا ماشين لوكال، هي هاد لو سيرفر. دونك سي santos.tic.ma بوان. دونك لادريس ديالو ان ا 192. دونك هنا جو دو اجوتي لو نون ديال لا ماشين. دونك انا جي كريي واحد لونغوجيسترومون دو تكست Windows 10.tic.ma. اللي عنده بوان 10. دابا شفتوا شنو درنا؟ شنو بدلنا هنايا؟ بدلت السميه ديال لا ماشين، بدلت لي ماي ديال لوتيليزاتور، هادشي ما قصتش فيه، ودرنا ان اس. هاد الان علاش؟ على من تتعود على هاد الاروباس اللي كاينه الفوق. هاد الاروباس يعني لو سيرفور لوكال اللي هو santos.tic.ma. شنو قلت ليه؟ قلت ليه هاد لو سيرفور il va jouer le rôle ديال ان اس، يعني هو السيرفور دو نون دو دومين وسميتو santos.tic.ma. دونك هنا عطيت السميه ديالو، باقي ما عطيتش لادريس ديالو، هي اللي كاينه في السطر اللي موراه. دونك تنقولو santos.tic.ma. لادريس ديالو هي 192.168.1.1. وهذا سي ان انغوجيسترومون دو تيست. دونك ويندوز 10 عطيتها لادريس 1.10. Voilà, donc on a terminé. Donc il y a juste une petite configuration. وهذه ما تنساوهاش. هذه c'est très important. Ça y est, il génère beaucoup des erreurs. Donc qu'est-ce que vous remarquez هنايا؟ فاش درت ls-l في named شنو عطاني؟ Vous voyez que les fichiers data هذا le propriétaire ديالو named والجروب ديالو named. Dynamic propriétaire named الجروب named. named.ca الجروب ديالو named. named.empty الجروب ديالو named. دونك هادشي كامل عندهم علاقه بالنيمد الا هاد نتيك بوان داير روت. داكوغ. البروبليم اللي تيوقع شنو هو؟ فاش تديماري نتايا لو سيرفيس نيمد تيجي تيبغي يقرا هاد الفيشي ما تيخليش الروت. داكوغ. دونك سكي في خصك تبدل لو بروبريتير ولو جروب ديال هاد لو فيشي هذا ترجعو named. دونك اون utilise quelle commande؟ بغينا نبدلو البروبريتير ديال هاد الجروب هذا ديال هاد الفيشي. اش من كوموند كنخدمو به؟ shown. Voilà, très bien. Donc نديرو لا كوموند shown. بون هادي حتى هي الا نسيتيها شي مرات ما تيديماريش ليك بون كيديماري السيرفيس ولكن الريزوليوشن ما كتخدمش. دونك عقلوا على هادي ديما ديرو. دونك دابا درنا shown named نتيك بوان داير. دونك رجعنا هاد الفيشي هذا ديال named. الا عاودنا ls-l vous voyez bien que le fichier il appartient à l'utilisateur named et le groupe named. Voilà, donc maintenant démarrer le service.
تشوفوا ستاتيو ديالو إلي active and running. بون الا بغيتي تيستي بون هنا كاينه واحد لا كوموند نيم تشيك زون. الا بغيتي تشوف لا كونفيغوراسيون ديالك واش فيها دي زيرور د سانتاكس ولا لا. بون جيست بور فيريفي الا ديمارا ليك السيرفيس لا كونفيغوراسيون صحيحه. دونك نيم تشيك زون ما طلع ليا حتى ايرور، يعني لا كونفيغوراسيون خدامه سون بروبليم. دونك تشيك كونف، هاد تشيك كونف شنو كدير؟ كتشوف سلاش او تي سي سلاش نيمد بوان كونف، و تشيك زون كتشوف ليك الفيشي دو زون، يعني ديك نتيك بوان داير. فوالا دونك اون فوا يطلع لك اوكي هنايا يعني ما عندكش دي بروبليم. دونك نتيستيو دابا NS لوكاب ويندوز 10 انتيك بوان ام ا. فويي ويندوز 10 بوان انتيك بوان ام ا. دونك عطاني لادريس ديالها سي 1 10. دونك santos.tic.ma. Vous voyez, c'est 1, 1, 1. Donc, on peut tester directement avec Windows 10 بلا ما نكمل. Donc Windows 10.tic.ma بلا ما نحتاج نكملها. Donc ça va donner résultat. Bien. Donc d'abord on a la résolution directe. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. الحاج بخير، لبس عليك. الله يبارك فيك، الله يحفظك الحاج. الله يبارك فيك الحاج. لا لا هاني هاني الحاج. هذاك الشيء باش داخل. داك الشيء باش داخل. لا لا داك الشيء باش داخل. Voilà. الله يحفظك الحاج. بسلام. بسلام. Vous voyez donc هنا on a testé, on a refait le test avec la commande host. Host Windows 10.tic.ma عطاتني l'adresse IP correspondante. دابا غنحاول نتيستي لو تيست من اون اوتر ماشين، من ماشين وحده اخرى. دابا درنا التيست من اللوكال، يعني من السيرفر تيستينا. دونك نتيستيو من اون اوتر ماشين. دونك نعطيو ادريس 1.10 ولو سيرفر دي ان اس نعطيو 1.1 ونتيستيو من هاد لا ماشين. دونك هنا vous devez vérifier que le serveur DNS ديالكم هو الواحد واحد. دونك خصك ضروري تكون عاطي هاد لا كونفيغوراسيون. دونك لا ماشين ديالي هي الواحد 10. دونك NS lookup عطاني لو سيرفر ديالي هو واحد واحد. دونك Windows 10.tic.ma. دونك j'ai la résolution correcte. دونك santos.tic.ma ça marche. دونك هنا جيست تيستينا من اون اوتر ماشين باش ما نبقاوش نتيستيوها من السيرفر. دونك انا كنعطيها السميه بلا ما كنعطي الدومين. دونك حتى هي ça marche. بون دابا غادي نتيستي CNAME. دونك دابا غادي نتيستي CNAME. فويي دونك دابا ديك santos.tic.ma بغيت نسميها dns.tic.ma. دونك dns.tic.ma in CNAME santos.tic.ma. دونك نتيستيو نديماريو بعدا السيرفيس ونتيستيو. دونك نديرو DNS. vous voyez دونك طلع ليا كو لو نون هو santos.tic.ma و تيقول لي الاليا هي dns.tic.ma. دونك سانتوس و DNS مبوانتين على نفس لادريس اللي هي واحد واحد.
Donc il a besoin d'un serveur de messagerie. Il a besoin de configurer هذا comme un serveur de messagerie. قلنا أنا خصني ضروري نزيد la préférence. واحد النمرة ديال priorité. Donc redémarrer وعاد نتست. Donc si on fait le test avec dig, donc قلنا كنديرو dig arrobas le serveur, l'adresse ديال السيرفر espace سمية ديال الدومين وكنزيد حداها l'enregistrement. Donc إلا درنا emix بون هنايا dig كتعطيني الكويستشن سيكشن والانسر سيكشن. تتقول لي ها لا كيستيون اللي طلبتي وها لا ريبونس اللي تعطاتك. اشنو طلبنا حنايا؟ طلبنا لو سيرفر ايميكس اللي كاين في نتيك بوان ام. وشنو هي لا ريبونس؟ قالت لي الايميكس اللي كاين هو سانتوس بوان تيك بوان ام ا، وهنا في التحت في الاديسيونال سيكشن عطاتني لادريس ديالو وعطاتني ميم شكون هو لو سيرفر اللي دار ليا لا ريزوليسيون هو سانتوس بوان تيك بوان ام. سي كلار. Donc ça c'est la partie de question, ça c'est la partie de réponse et ça c'est la partie de résolution. Donc il درنا فيها دابا في بلاصه ديك اميكس درنا ان اس. بحال شنو بغينا لي سيرفور دي ان اس كاينين في هاد لا زون هادي. فوي الكويستشن سيكشن بغينا الان اس لو نون دو لو سيرفور دي ان اس اللي كاين في هاد لو دومين هذا. دونك الانسر قالت لي الان اس راه هي santos.tic.ma والادريس ديالو هي هادي. دونك نقدر ندير تيست نيشان ويندوز 10.tic.ma. فوي دونك الكويستشن سيكشن طلبنا الا ديالاش ديال ويندوز 10.tic.ma. الانسر قالت لي الا ديالو هي الواحد 10. وشكون هو لو سيرفور اللي دار لك لا ريزوليسيون وشنو هي لادريس ديالو. بيان. دونك هادشي اللي كاين في لا بروميير بارتي. دونك في لا دوزيام بارتي نفس هادشي اللي درنا غنعاودو في لا زون انفيرسي. نفسو غادي نعاودو في لا زون انفيرس. دونك غادي نجيو نيمد بوان كونف وغادي نكريي اون نوفيل زون. دونك درنا ليها كوبي. دونك هادشي درنا ليه كوبي وغادي نديرو ليه كولي هنايا. دونك لانفيرسي كتكون لانفيرس ديال لادريس اي بي. دونك 168.168.in.addr.arpa type toujours master. الفايل سي ntic.inv انفيرسي زعما. هنا كما قلنا السميه ماشي مهمه، عطا السميه اللي بغيتي. دابا شنو غنديرو؟ غنمشي عاوتاني سلاش var سلاش نيمد ونكري فيشي فيه ntic.inv ونكوبي لو فيشي ديكزومبل ونعمرو. ولا بلا ما نكوبي الفيشي ديكزومبل حيت عندي دابا هاد الفيشي غنبدلها في هذا. دونك غنكوبيها من هذا في بلاصه ما نكوبي من هذا خاوي نكوبي من هذا عامر ونبدل فيه. دونك كوبي نتيك بوان داير في نتيك بوان انف اي ls موان شنو خصنا نديرو دابا؟ خصني نبدل البروبريتير والجروب دو بروبريتير. دونك ما ننساوش هاد لوبيراسيون نتيك بوان انف. فوالا ls موان تنفيريفي ونبدل دابا في ديك نتيك بوان انف. دونك شنو غيتبدل هنايا؟ غنقلب تو سامبلومون. دونك انا غندير ان في بلاصه غندير ptr وهنا ندير santos.tic.ma بوان. دونك نفس القضيه ويندوز 10 ندير لها ptr وهنا ندير 10 وهنا ندير ويندوز 10.tic.ma. دونك نسجلو روديماريو السيرفيس.
دونك انا نيمد تشيك كونف باش تفيريفي النيمد بوان كونف والنيمد تشيك زون. دونك هنا السميه ديال لا زون واخا دير نتيك بوان ام ا سافا مارشي. دونك لا زون اللي كريينا دابا هي هادي. الفيشيي نتيك بوان انف. دونك اون فوا يعطيك هاد اوكي يعني سا مارش. دابا غنفيريفيو ديال نتيك بوان ام ا دونك ما بدلنا فيها والو دونك حتى هي تكون سا مارش. دونك فيشيي دو ريشيرش ديريكت redémarrer le service, on teste la résolution. Donc il est donné le 1.10 donc عطاتني Windows 10.tic.m. Voilà le 1.1, ça marche. Donc DNS c'est un nom canonique ديال CentOS. Voilà, donc la résolution ça marche dans les deux sens. Donc on peut vérifier avec la machine le client. Donc l'indice عطاني c'est Windows 10. Donc vous pouvez faire les tests avec host. Donc le host il abrite la résolution. Il abrite la résolution directe كدير moins TA يعني بغيتي ال A ديال هاد لو نون دو دومين. فوايي ولا كدير moins T PTR ديال لادريس اي بي. فوايي دونك هو عطاتي لادريس اي بي وعطاك لو نون دو دومين. هنا سي moins تايب شنو بغيتي، واش بغيتي ال A ولا بغيتي ال PTR ولا شنو بغيتي. Donc si tu veux tester avec le dig, donc هنا moins X هي ال PTR. Voilà, donc هادشي اللي كاين في هاد le cours d'aujourd'hui. Donc عندكم le TP. Bon, elle est en détail, donc نفس هادشي اللي شفنا دابا. Elle est en détail, donc تعطيك la configuration à faire, le contenu ديال الفيشيer de zone, etc. هنا les commandes, le test avec dig, avec host, etc. وهاد la partie الثانية, exercice 3, le fichier de recherche inversée. Donc la configuration ديالها هي de A à Z. Est-ce que vous avez des questions? Voilà, donc les fichiers, le cours مع التب راه رصفتهم لكم. donc هما هادو. Oui, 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 محسن train c'est la même بحال. donc on essaie de حنا كنمشيو مع الجيد بيداغوجيك ديالكم.
دونك باين شروط هو ça marche. Voilà, donc les documents اللي غتحتاجوهم هادو لا فيديو اللي درنا tout à l'heure هو هذا. donc essayez de refaire la vidéo وحاولوا ديروا التيب. Donc essayez de faire ça tout de suite. Donc si vous avez des questions, je suis toujours connecté, je suis disponible. Bon, pour moi ما عنديش مشكل, j'ai pas de problème. Donc moi تنبغيش نبدا مع 9 حيت les gens ما تي bon j'ai pas de problème. بغيتو نبداو مع 9 نبداو مع 9 ماشي مشكل. بغيتو نبداو حتى مع 8 ماشي مشكل. C'est comme vous voulez. Voilà, donc داكشي اللي قلت. donc maintenant les gens تيسهروا في الليل, donc ما تيفيقوش بكري. donc c'est pour ça اللي قلت العشرة. D'accord. D'accord. De toute façon, بالنسبة للكونيكسيون راه le cours il sera uploadé donc غادي يكون uploadé في سميتو. وإلا بغيتو نبقى نلونسي لكم لا سيونس انا تسجل تبقاو تلقاوها في تيمز, راه غنبقى نلونسيها. Yalla, je vous remercie pour votre attention. Donc si vous avez des questions, vous les posez. Donc essayez de faire maintenant le TP s'il vous plaît. حاولوا تبداو فيه دابا. donc ديروا الديمونستراسيون وخدموا التي دابا. ولا كان شي سؤال ولا شي حاجه ما مفهوماش, donc vous me contactez, je suis toujours connecté. Merci à vous.